السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم المهندس محمد. سؤال جديد وعطل جديد. سأل لنا: يا هندسة أنا عندي الغسالة ما بتصرفش، في مشكلة في الصرف. بحط الخرطوم على الأرض يصرف، أرفع الخرطوم ما بيصرفش. طب هل كده في سرد؟ أقول له يا أستاذ في سرد إزاي وأنت حطه على الخرطوم على الأرض بينزل مية، لما ترفعه ميبقاش بينزل ميه؟ ده يبقى عيب ترومبه عاوزه تتغير. فحضرتك تغير الترومبه وتعمل دورة خل كل شهر، هتبقى الغسالة تعمل معاك، لأن كتر الرواسب بتعمل مشاكل على الترومبة وبتأثر على الترومبة. فلو عندك العيب ده والغسالة فيها مشكلة في الصرف، تحط الخرطوم على الأرض يصرف، وتيجي ترفعيه تحطيه في البلاعة ما بيصرفش، يبقى المشكلة مشكلة ترومبة. فتغير الترومبة هتشتغل معاكي غسالة على